يا شريف. كاين طبيب. مريض. طبيب؟ ولا شكون فيكم اللي مريض؟ انت؟ زعما بغات تقول راه الولد مسكين هو اللي مريض. فين هو باه؟ واش بان لك انت غيكونوا باه واحد من ثلاثة؟ صافي. شكون فيكم مو؟ هذا. لا انا خالته. كتفلى عليا تيمو؟ لا انا مرته. مرت الولد. وسيدي بارك الله فيك، راك شحفتينا وقهرتينا من الصباح وتتسول فينا هي الام فينا هو الاب، واش حنا عندنا الدري مودر؟ ترى انت اللي مودر. الله يرحم باك، فين كاين الجناح ديال السخانه؟ عندكم التغطية؟ التغطية وحده اللي عندنا راه حنا ناشرينها في السطح يتفزق الدري. سير هو الطبيب جا، انا بان ليا كلشي مريض، لا يجيب الشفاء لينا وليك. يلا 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 زيد ولدي زيد. جلس كي داير. اسيدي قلت لك اجي عندي نفتح لك واخا ما عندك والو، والله يفتح عليك، وما تنساش تفتح داك الحساب. يلا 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 يلا. السلام عليكم سيدي، انت هو الطبيب ديال الدراري الصغار؟ راه باينة. بلاتي وعافاك. كيفاش بلاتي؟ ما تقولش يا ساليتي وغادي تمشي بحالك. تعطلتي.